احيانا مشاعرنا تهمنا بمشاعر ناس يخطون باسامينا، نجيهم روحنا تزخ شوق، نرجع ما ادري ايش بينا. من ملقاهم البارد نحكي وبالهم شارد. هاي اللحظة بيها نشوف كل شيء من طرف واحد، بس نتدارك الموقف ونلملم بقايانا. نفس يثقل، نبض صاعد. مشكلة المشاعر هاي ما بيها الخطأ وارد، غلطة ممكن تذلنا من نشغل نفسنا بناس لكن هم مو إلنا. يجيهم يوم بيرحون وكل اللي عندنا تبقى عيون بها دموع مفضوحة تحضن نظرة مذبوحة، وبهذا الوقت نلام مو إلا ان نحبه يكون قوة جفوفنا تلوحه. لكن بين البي شوق من يشتاق لك وتغيب تلقى ببابكم روحه.